السلام عليكم وصحة فطوركم. اليوم جيت وجبت لكم خبز قطني بزاف شباب بزاف خفيف. كيما في رمضان نبغوا نوعوا شوية في الخبز، ما نبغوش نديرو غير مطلوع خبز الكوشة ولا جبت لكم هذا الخبز الحليب بزاف شباب. نروحوا المقادير. هنا عندنا كاس تاع ما دافي، عندنا نص كاس تاع زيت. البنات هنا الكاس اللي تبغوا عبروا به عبروا به، اما ما تخافوش parce que الكاس غير تقريبا تاع ليموناد كاع كيف كيف. هنايا عندنا مغرف كبيرة تاع لحظة، مغرف كبيرة تاع خمارة، ومغرف كبيرة ماشي معمره تاع سكر. نديرهم كاع فوق داك الزيت والماء ونضربو مليح مليح. خبز بزاف سهل وبزاف بزاف اقتصادي، وجد في ضربه، وجد بالخف. هنايا غادي نروحو نقعدو نزيدو الفرينة تاعنا بشوية، ندخلوها مليح بال fouet. هنا البنات مكاش عبر معين تاع فرينه، الفرينة اللي دخلت ça dépend الكاس اللي ديتوه، لا كبير ولا صغير ولا الفرينة اللي دخلت فيه. كي تشد la pâte تاعكم وتولي تلصق à peine في اليد، هذاك هو. ما نكثروش فرينه باش ما تجيناش ثقيلة ويجينا داخل معجن الخبز تاعنا. دوك نوريكم القوام اللي قرنا نوصلوا له. ها لهنا بدينا ندخلوا في الفرينة غير بشوية بيدينا. هنايا نواصلوا عملية العجن. انا غير نمو البنات كما راكم تشوفوا، ما راني لا ندلك لا والو، غير نلمو العجينة. هنا صاي نحطوها في plan travail تاعنا، نحطوا الفرينة من تحت. ها ولاتكم تشوفوا البنات القوام المطلوب، غير ديروها الفرينة غادي ما توليش تلصق في اليد بزاف. نلموها ونخلوها تطلع تخمر لنا. يلا بعد 15 minutes 20 minutes هي العجينة تاعنا. شوفوا كيفاش دوبلت ال volume تاعها، كيفاش طلعت بزاف خفيفة. شوفوا كيفاش راهي تتكسل والله بزاف شبهها. شوفوا البنات هنا ما غادي نستعمل لا فرينه لا والو، شوفوا ماش تلصق لي في يديا. نحلوها غير بشوية بشوية و en même temps نديغازو فيها. هنا نديروها كي الحربوش البنات باش نقطعوها، باش نديرو الكويرات تاعنا الكريات تاعنا تاع الخبز. هنا غادي نديرو des boules moyennes، ما يكونوا كبار ما يكونوا صغار، كل وحده كيفاش تبغيهم. اللي تبغي كبار كبر، واللي تبغيها هما صغار تصغر. انا بنات ديت هنا هاد العبر ما كاع نقصت منهم، بغيت بانوا لي شوية كبار مع يزيدوا يخمروا يزيدوا يبانوا كبار، انا بغيتهم صغار. وهم هنا البنات بعد ما شكلنا الكريات تاعنا ودرناهم في بلاطو، غادي نجيبو هنا حبه بيض نزيدو معاها شوية حليب، الحليب يمد حموريه للخبز تاعنا. نضربوه مليح مليح ونروحو ندهنو كاع هذوك الكريات تاعنا باش يحمروا لنا. كما راكم تشوفوا هنا البنات الكريات ماشي كبار بزاف، بصح دوك تشوفوا غادي يتكونفلا لنا ال volume تاعهم يولوا بزاف شابين. هنا انا درت شوية سانوج، كريات درتهم بالسانوج، كريات درتهم بالجنجلان. وهنا هذا graines de chia، حبوب الشيا يتباعوا عند العطار بزاف شابين وصحيين، يخلوا الخبز تاعنا يقرمش هكا من الفوقه ويديرهم صحاب الريجيم. هنايا شوفوا البنات بعد ما خمرنا الخبز هنايا شوفوا كيفاش طلع. بنات بعدوهم الكريات على بعضهم هكا même في ال four كي يطلعوه ما يلصقوش. شوفوا البنات هنايا هو الخبز تاعنا كيفاش وجد بزاف شباب بزاف هشيش يحمر الوجه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وديروا abonner la chaîne. شكرا.